هذا الفيديو حرفيا صادم. كل الشباب تابعوا معي هذا الفيديو للاخر، انه ضروري تشوفوه، خاصة الشباب ضروري تشوفوا هذا الفيديو. هاي الانسانة اللي قدامكم هي من اكثر البنات المبدعة بال make up، مثل ما شفتوها ختيارة عجوز، يعني سبحان اللي خالقها. شايفين شلون شكلها؟ وضروري تعرفوا يا شباب هلا المقبلين على الزواج انه في شيء اسمه صار make up ما بينزال، يعني عم تقول هي انه ال make up عدم ازالة وما بيسيح من الحكي هذا، يعني حتى لو اجى عليه مي. فلازم تنتبهوا للنقطة، يعني لازم تنزلوا شرط بس تخطبوا وتتزوجوا انه تغسل وشها قدامكم وتفرك وكذا. المهم تابعوا هذا الفيديو للاخر عشان تعرفوا نحن الشباب قديش مخدوعين. شوفوا هذا الفيديو، تابعوا للاخر. عن جد غيرت شكلها كليا، مو هي كانت ختيارة رجعت صبية عمرها 18 سنة، انسانة هي يعني. شوفوا شوفوا النهاية، تفضلوا ليكو. ما ضل في الحفر اللي كانت هون راحت. تفرجوا تفرجوا شو مخدوعين.